كندخلوا لي زيماج ديال لاكوي لي زيماج ديال الدخله ديال لابليكاسيون. دونك شاك ايماج عندها لا طاي ديالها سبيسيفيك على حسب لا طاي ديال السمارت فون اكسيتيرا. وهنايا باغ اكزومبل الا كانت عندنا ولا عندنا تطبيق ديال اللي غادي نستعملو فيه الان كوميرس، يمكن لينا نختاروا الدوله والعمله على حساب المود دو بايمون. دونك اون فوا كنكملو هادو كندوزو لا بارتي ديال لي كولور. دونك هنايا كما كيبان لينا جينيرال لي كولور جينيرال. دونك حاولنا كل بارتي في لابليكاسيون كنبريزونطيوها وكنعطيوكم لي زيليمون اللي كاينين فيها ولي كولور اللي كاينين فيها، يعني شاك إليمون تقدروا تحكموا فيه كما بغيتو. وبالنسبه اللي حتى عنده مع الكوتي ديال الديفلوبمون اكسيتيرا يقدر يديفلوبي اون بارتي ديال الساس هنايا ولا السي اس اس. دونك هنا غادي نمشيو لي فونكسيوناليتي. دونك باغ اكزومبل بوغ هاد ليكزومبل اختارينا عندنا ريستورون، عندنا بار اي بوب. الى دخلنا لهذا هنايا فين كيبان لينا كاع لي زيتابليسمون اللي مدخلين في لانيير. دونك هذا سي جونغ ديال واحد الخريطه، وديك الخريطه كندخلو فيها الاحداثيات لونكتيتود لاتيتود ديال ليتابليسمون، وكندخل لي دوني ديال ليتابليسمون. دونك هاد الكيد هذا كله تقريبا خدمنا بواحد الخاصيه هي ديال الماب، يعني كنحطو خريطه، في ديك الخريطه كنحطو الاحداثيات. دونك هنا باغ اكزومبل نشوفو هاد ليكزومبل. دونك هنايا حطينا لو تيتر بريزونطاسيون. هنايا كما كيبان لينا لونكتيتود و لاتيتود ديالو. هاد لونكتيتود و لاتيتود ديالو هي اللي غادي تخليه فاش يكليك على البوطون يخرج ليه الجي بي اس ويديه حتى البوتيكا فين جات. دونك باش ما عندنا هاد لونكتيتود و لاتيتود بريسي، باش ما راه غادي يعطينا داك لو بوين بريسي. وهنايا كما شفنا نقدروا ناجوتيو تكست، دي زيماج، دي فيديو، دي بوطون، ولا نقدروا ناجوتيو اون بياس بحال ان بي دي اف باغ اكزومبل ولا شي حاجه اخرى اللي نقدروا يمكن لينا تيليشارجيوها. يمكن لينا اوسي نقادو سلايد ونقادو كوفر، وهادو كلهم بارابور غير هاد لاباج. يعني مثلا في هاد لاباج ديال بار لانش نقدروا نزيدو فيها الفيديو، نقدروا نحكموا فيها كما بغينا، نحطو كاع لي زيليمون اللي بغينا. دونك هنايا عندنا خاصيه ديال الاوديو. مثلا يمكن لينا نقادو لي زابليكاسيون ديال لي زارتيست، باغ اكزومبل الفنان عنده لي زالبوم ديالو اكسيتيرا. عن طريق هذه الخاصيه هذه يمكن لينا نامبورتيوهم من ايتونز ديريكتومون الى هو بوبليوم في ايتونز، ولا نقدروا نانتيغريوهم لا بلاتفورم، يعني نديليشارجيهم. وبهذه الطريقه هذه نقدروا نقولوا حتى الارتيست يقدر يحمي الدوني ديالو. يعني هذاك الام بي 3 غادي يكون ايبرجي وسط لابليكاسيون، يقدر لو فاني غير يستعملو. عندنا بواط دو ريسيبسيون، يمكن لينا نانتيغريو اون بواط دو ريسيبسيون بحال الايميل وسط لابليكاسيون. يعني انا كاع المستخدمين اللي مانستالين لابليكاسيون ديالي الى اجوتيت هاد لوبسيون ديال بواط دو ريسيبسيون، نقدر نصيفط لهم ان ايميل اللي بلا ما بالضروري يكون عندي الايميل ديالو، نقدر نصيفط ليه ان ايميل اترافيغ سيت اوبسيون. عندنا كادنا نقدروا نديرو نقفل دي فونكسيوناليتي، باغ اكزومبل دايرين دي فونكسيوناليتي وسط لابليكاسيون، نقدروا نسدوهم مثلا الى دايرينهم اون فورم دابونمون ولا دي انفورماسيون انترن اللي ليوتيليزاتور ديال لابليكاسيون ماشي بالضروري يدخل يشوفهم. يعني كيخصو واحد لاكسي بحال كنديروا ليه utilisateur au mot de passe. Un calendrier, par exemple, بالنسبة لune école,
كدير لي زيفينمون ديالها انويل ولا سيمستريال ولا مونسيال. دونك الا استعملنا هاد الخاصيه ديال لاجوندا راه ليكول غادي تولي تدخل لابليكاسيون ديال ليكول غادي تعرف كاع البروغرام، ماشي بالضروري تشوف لي زافيش اللي معلقين اكسيتيرا. عندنا كارت هي باغ اكزومبل اللي استعملنا في الجي بي اس. عندنا كاتالوج باغ اكزومبل عندنا ان ريستورون ولا عندنا اون بولونجري ولا كنديرو تريتور ولا اي سيرفيس اللي غادي نحتاج الخاصيه ديال الكاتالوج، يمكن ليا غير نهز هاد الخاصيه هادي ونعمر الكاتالوج ديالو. عندنا اوسي لانتيغراسيون ديال السورس كود، يعني انت كاع الا كان ان اوتر سورس كود وبغيتو تانتيغريو لابليكاسيون يمكن لكم من خلال هاد لوبسيون ديال السورس كود. عندنا لوبسيون ديال كونكور جو. هاد لوبسيون بحال كتقولوا في وسط لابليكاسيون يمكن لينا نطلقوا دي كونكور اي دي جو للمستخدمين ديال لابليكاسيون. وعندنا باج كونتاكت. عندنا كوستوم يعني باج اللي نقدروا نكوستوميزيوها كيما بغينا. وعندنا ان بلوغين ديال لومبلوا. هنايا هذا هو البلوغين ديال لامبورطاسيون ديال فيسبوك. لوبسيون ديال كارت فيديليتي. فلو ار اس اس بالنسبه اللي عنده جي سي تقدر يستعمل هذا الفلو ار اس اس باش يجيب ديريكتومون لي دوني اللي كيبوبلي في السيت ديالو بلا ما يدير الميزاجور. عندنا ان فورمولير اللي نقدروا نديروه. عندنا اوسي ان دوسيي نقدروا نديرو دوسيي ونحطو وسطو خصائص ولا دي فونكسيوناليتي. يمكن لينا نانتيغريو دي غالري ديماج، ان ليان ولا دي ليان. نقدروا نانتيغريو السي ام اس ماغينتو، لي بوش نوتيفيكيشن، بريستاشوب اكسيتيرا. شوبيفاي حتى هو. عندنا واحد البلوغين ديال الراديو، بلوغين ديال لي برودوي، بلوغين ديال ديسكوسيون لايف اون ديريكت، ووردبريس. دونك هاد لي فونكسيوناليتي كلهم بحال نقولوا عندنا دي فونكسيوناليتي ديجا كونسيو كيخصنا غير نكونفيغوريهم ونادابتيوهم على حساب لابليكاسيون اللي بغينا نديرو. دونك اون فوا كنساليو لي فونكسيوناليتي اللي عندنا كنختاروا لي فونكسيوناليتي اللي بغينا اكسيتيرا كندوزو ليطاب ديال لابليكاسيون. هنايا كندخلو الايكون ديال لابليكاسيون وها لاطاي ديالها. هنايا ليكون على حساب البوش نوتيفيكيشن. هنايا الكولور ديال لاريير بلون. وهنا لي زيماج ديال الديماراج. دونك اون فوا كنساليو هادو كندوزو ليطاب الاخرى هي بوبليكاسيون. بوبليكاسيون عندنا لي زانفورماسيون جينيرال ديال لابليكاسيون. كنديرو السميه ديال التطبيق، هذا الباكيج نيم. هنايا اللين ديال برايفسي بوليسي كيتجينيرا اوتوماتيكمون بالسميه ديال التطبيق ديالكم. وهنايا هنا فين يمكن لكم مثلا ديروا مونيتيزاسيون وتستعملوا ادمون باش ديروا واحد الدخل ريكورون. دونك في هاد لوكا هذا انا دخلت ديال اي او اس هنايا بانيير وهنايا الانترسيسيون. وفي هاد لوبسيون قلت ليه انا بغيتهم بجوج يبانوا باغ اكزومبل. مي تقدر دير باغ اكزومبل بانيير الا بغيتي يبان غير البانيير، ولا انترسيسيال الا بغيتي يبان غير الانترسيسيال، ولا تحيد كاريمون لا بوبليسيتي الا بغيتي تبيع لابليكاسيون. وهنايا عندنا دوز اوبسيون. دونك عندنا لوبسيون الاولى هو جينيري ان كود سورس، يعني كنكليكي على جينيري كود سورس كيخرج ليا لا فيرسيون ايفون اللي يمكن ليا ندخلها الاكس كود ونانتيغريها. عندنا لا فيرسيون ايفون سون بوبليسيتي بالنسبه الى بغينا نديرو ابليكاسيون باش نبيعوها. حيت غير نفتح البارونتيز بالنسبه للاي او اس، الا كانت عندكم ان اس دي كا
يعني بحال تقولوا التطبيق ديالكم فيه الاشهار وما ديكلارينوش راه ما ياكسبتوش لابليكاسيون ديالكم. يعني التطبيقات ديال ابل اللي كيكونوا ما فيهمش الاشهار وكيتباعوا خص ما يكونش فيهم شي تراكين ولا شي اس دي كا ديال اي شركه. وهنايا يمكن لينا نجينيريو السورس كود ديال اندرويد، يعني فاش كنجينيريو السورس كود نقدروا نتحكموا فيه كما بغينا. دونك الا نقدروا نزيدوا اي حاجه بغينا الا عندنا ان بو دو كوداج. يعني واخا يكون عندك ان بو دو كوداج راه هاد لا بلاتفورم غادي تسهل عليك الخدمه. وعندنا لوبسيون الثانيه هي بلا ما نجينيري السورس كود نقدر نجينيري لابيكا ديال اندرويد. يعني كنكليكي غير على جينيري لابيكا كنتسنى كيوصلني ايميل بانه لابليكاسيون ديالي تجينيرات، كنتيليشارجيها و بري ا بوبليي. دونك هادو بالنسبه للايديتور. بالنسبه للايديتور اون فوا كنبوبليو لابليكاسيون ديالنا يمكن لينا نجيو لهنايا لهاد البروموفوار، وهنايا فين كنديرو الباكيج نيم ديال لابليكاسيون ديالنا ديال اي او اس، وكنديرو الباكيج نيم ديال الابليكاسيون ديالنا ديال اندرويد، باش يمكن لينا نجينيريو واحد كيو ار كود اللي اي واحد سكاناه على حساب التليفون ديالو غادي يصيفطو اما الفيرسيون اندرويد ولا الفيرسيون اي او اس من هنا. ابري عندنا لي ستاتيستيك. لي ستاتيستيك ديال لابليكاسيون كاينه وحده ماستريه بزاف. لي بيرسون اللي كيفيزيتيو اكسيتيرا. وهنا عندنا عاوتاني لابليكاسيون اون شيفر على حساب لي فونت، توتال دو فونت، نومبر دو فونت، nombre de paniers en moyenne, etc. هنايا عاوتاني لي ديتاي ديال ريدكسيون إلا استعملنا كوبون ديال ريدكسيون، هنايا على حساب كارت فيداليتي ولا اناليتيك ديالها. وهنايا عندنا ايتيليزاتور. دونك فهاد ايتيليزاتور يمكن لينا اجوتيو ان اوتر ايتيليزاتور اللي يدخل غير لهاد لابليكاسيون، كو سا سوا في اي او اس ولا في اندرويد. باغ اكزومبل عندنا ان ايتيليزاتور اللي عنده لاكسي لواحد لاباج اللي سوكري وسط لابليكاسيون، ولا باغ اكزومبل مقادين ابليكاسيون ديال ان ريستورون والبارمان ولا السيرفور خصو يكونفيرمي ديك لا بريزونس ديال داك الكليان بانه كونسوموا باش يربح داك لو بوان. دونك باغ اكزومبل هادو من هنايا كنقادو ان كونت على حساب ديك لا بيرسون، باش حتى ديك لا بيرسون كيكون عندنا السويفي ديالها، اش دارت، شكون اللي خدا البوان اكسيتيرا. وهنايا عندنا لي بارامتر جينيرال. عندك لي بارامتر جينيرال هادو لي تيرمي لي كونديسيون اوبليغاتوار بالنسبه للريغلومون ديال لي زابليكاسيون. ابل ولا جوجل كيفرضوا علينا حنايا كمقاولين موضوع واحد، القانون الاساسي ديال الاستخدام ديال التطبيق. دونك هنايا فين يمكن لكم الا بغيتو تزيدو دي زوتر انفورماسيون ولا تموديفيو كيما بغيتو. عندنا هنايا لانتيغراسيون ديال الار بي اي. لي زار بي اي هما بحال الا نقولوا واحد بحال دابا فيسبوك باش تامبورتي لاباج ديالها خصها تعطيك لاكسي. هاد الار بي اي هذا هو اللي كيعطينا لاكسي باش نقدروا نجبدوا لي زانفورماسيون من عند فيسبوك. كيسا سوا بالنسبه لتويتر عندنا هنايا فيسبوك، عندنا تويتر، عندنا انستغرام وعندنا فليكر. وفي البوت كومب راه غادي نمشيو اون ديتاي كيفاش تقاد الكونت، كيفاش تقاد الار بي اي ديالك اكسيتيرا. دونك هادشي في الاول كيبان ان بو كونفيو ولكن راه ساهل ماشي. وعندنا دومين. هنايا يمكن لينا نبدلو السميه ديال التطبيق هنايا، وهذه هي لا فيرسيون ويب موبيل. يعني ما كنقادوش غير اندرويد و اي او اس، كنقادو حتى الفيرسيون ويب موبيل. وهنايا افونسي. هنايا باغ اكزومبل باش تخدم ليا الخاصيه ديال الخريطه ديال جوجل ضروري عليا هاد الكود ديال جافا سكريبت. دونك
جوجل هو اللي كيعطيني هذا الكود هذا باش يعطيني لاكسي لديك الخريطه ديال جوجل ماب، باش الا عطيتو انا الاحداثيات يخرج لي لاكارت ويخرج لي حتى الجي بي اس باش يخدم. وهنايا كنديرو لو طو ديال لي بوين على حساب لي بوين د فيديليتي، على حساب لاكارت فيديليتي اللي مستعملينها في لابليكاسيون. وهنايا هادو دي ديكلاراسيون اللي كيتجينيراو مع الكود سورس على حساب لا سوميسيون على حساب اي او اس. دونك هنايا كنديكلاريو اي او اس بانه راه كنستعملو كيو ار كود على حساب لي فوتو اكسيتيرا باش حتى هما ما يريجيكتيوش لابليكاسيون، كيعرفوا علاش حنايا كنستعملو هاد الخاصيات. وهنايا يمكن لينا نختاروا لورينتاسيون ديال التليفون، واش بغينا الى المستخدم دور التليفون يدور لابليكاسيون ولا تبقى ديما طويله. انا اختاريت مثلا في هذا ليكزومبل هذا لابليكاسيون ديما تبقى بورتري، يعني واخا تقلب التليفون غادي تبقى ديما بورتري. وهنايا ملي كيمكن لينا نصيفطو ايميل على حساب ديك لوبسيون اللي هضرنا عليها ديك الساعات ديال الانبوكس. فاش قلنا كاين عندنا واحد لوبسيون ديال الانبوكس اللي يمكن لينا نصيفطو ليها ميساج للمستخدم ديال لابليكاسيون بلا ما يكون عندي الايميل ديالو. دونك من هنايا يمكن لكم تجاوبوا المسائل ديالكم. ولا بلاتفورم اون جينيرال هي راه فاسيل، وبروشينمون راه غادي نلونسيو لي فيديو غراتوي سور يوتيوب على حساب الريكوبيراتيف ديال كاع هادشي اللي قلنا. ولي بوتكومب غادي يكونوا بلوس اون ديتاي بلوس بريسي على حساب لي استراتيجي، على حساب كيفاش نجينيرو ان كود ار اس اس. دونك غادي نحاولوا يكون فيه ترو تكنيك ان بو تيوري. دونك جيسبيغ عجبتكم البريزونطاسيون وفهمتوا ليتيليتي ديال لا بلاتفورم اللي كريينا، ونتمنى من هنا لقدام نشوفكم كلكم مقاولين ناجحين ان شاء الله. Une autre fois, je vais convoquer M. Abdallah pour nous rejoindre et se préparer pour sa présentation.